من الشيطان الرجيم. بسم الله إن للمتقين مفازا حدائق وكواعب أترابا وكأسا دهاقا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء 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 الله. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. نعرہ تکبیر. فضیلت الشیخ قاری عیدی شعبان حضرت مولانا قاری محمد رمضان صاحب عظمت قرآن. لنا شيخنا هذا عيدي شعبان وقلنا لهذا الشيخ رئيس القرة شمس القرة قمر القرة در القرة فخر القرة زينة القرة قرة الآن شيخ عيدي شعبان. جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم يوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. الله حياك الله بارك الله في صدرك. الحمد لله.
سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ جميل ما شاء الله أحسنت يا شيخ. ذلك فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول